الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غنشوفوا المتتالية الهندسية، غنشوفوا بعض التعاريف وبعض الخاصيات ديالها، كيفاش يمكن لنا نخدموا هاد العلاقات. المتتالية الهندسية لا سويت جيومتريك، اول علاقة وهي التعريف ديالها، وهي اللي الخارج ديال ان زائد واحد على ان تساوي عدد غير مرتبط بان. هاد العدد كي هو اللي تيتسمى اساس المتتالية. ثم كاين الصيغه ديال الحد العام اللي هي يو ان تساوي يو صفر، الحد الاول في كيو اس ان، و يو ان العلاقه ما بين يو ان و يو بي اللي هي يو ان تساوي يو بي في كيو اس ان ناقص بي. غنشوفوا هاد العلاقتين بجوج التطبيق ديالهم، ومن بعد نمروا العلاقه الثالثه اللي هي مجموع ان حد متتابع. غادي نبداو بالتطبيق. عندي مثلا متتاليه يو ان، عطاتنا مثلا المتتاليه يو ان كتساوي ناقص 2 في 3 أس ان. هل هذه المتتالية هل هي هندسية؟ اس اون سويت جيومتريك او نو؟ إذا اللي نحسب غادي نحسبو كالكول يو ان بلس 1 سور يو ان. طبقا التعريف شفناه يو ان زائد 1 على يو ان. يو ان زائد 1 إذا ناقص 2 في 3 أس ان زائد 1. عندي الأس ان الميدل ان أس ان الميدل ان زائد 1 أس نفس العدد ان زائد 1 يو ان اللي هي ناقص 2 3 أس ان. نختزلهم بناقص 2 3 أس ان زائد 1 ناقص ان ناقص ان صفر. 3 أس 1 يساوي 3. غير مرتبط بان، ما مرتبطش بان. إذا يو ان هندسية أساسها ناقص بلوتو 3. Donc c'est une suite géométrique de raisons. SS, il y a la raison. De raison 3. Donc هذا بالنسبة للعلاقة الأولى. ناخدو مثلا عطاونا متتالية باغ اكزومبل يو واحد يساوي 3 و يو 4 يساوي 24. مثلا قلنا يو ان هي متتالية هندسية، بحيث هندسية وعطاونا الحد يو واحد وعطاونا يو 4. حسب الأساس، طلب منا هو نحسبو الأساس. هنا غادي نخدمو هاد العلاقة هادي يو ان ايكال يو بي كيو ان موان بي. يو ان ونضعو فيها يو 4، نقدر نحط فيها يو 1 بحال يو بي انا ندير فيها يو 1. هادي علاقة ما بين حدين اللي متتالية، حدين كيف ما كانوا يقدروا يكونوا متتابعين يقدروا ما يكونوش متتابعين. هذا سابق هذا مؤخر ولا العكس ماشي مهم. المهم هو انك تحتفظ بهاد العلاقة هادي وبهاد الترتيب اللي عندك هنا. دونك هاد المثال ناقص هذا، دونك 4 ناقص 1. دونك هذا يستلزم يو 4 24 تساوي يو 1 3 في كيو أس 4 ناقص 1 3. استلزم حنا تنبحثو على كيو، حسب الأساس كيو. إذا كيو أس 3 تساوي 24 على 3 اللي هي 8. شنو هو العدد اللي إلا خديناه المكعب ديالو يساوي 8؟ العدد هو 2. إذا أساس المتتالية يو ان هو كيو يساوي 2. وحنا لقينا الأساس. هذا المطلوب هو احسب الحد الأول يو0. ممكن نحسبه بنفس العلاقة يو
ان يساوي يو بي كي أس ان ناقص بي. يو زيرو نوضعو هنا، نوضع ان يو ان. يو بي نوضعو اي واحد فهاد العلاقات هادو، ناخدو مثلا يو واحد كي أس، دونك في الأس غندير صفر ناقص واحد يساوي يو واحد اللي هو 3 في كيو اللي هو 2 أس صفر ناقص واحد اللي هو ناقص واحد. 2 أس ناقص واحد اللي هي واحد على 2. دونك إلا عندي الأس سالب كنزلو المقام، إذا 3 على 2. إذا يو زيرو يساوي 3 على 2. هذا بالنسبة للسؤال. اختاروا مثلا هنا أحسب أو لا أوجد أو لا أعطي صيغة الحد العام. ألوغ صيغة الحد العام هنا غادي نطبقو هاد العلاقة هادي بيسكو عندنا يو زيرو. كل ما كانش عندنا يو زيرو نقدرو نطبقو هادي بحال بحال. دونك يو ان إيكال يو زيرو كي أس ان. يو زيرو عندنا 3 على 2 كي عندنا 2 أس ان. إذا يو ان يساوي 3 على 2 في 2 أس ان. كلنا نطلعو هاد ان الفوق غادي يعطينا 3 في 2 أس ان ناقص واحد. غنديرو أس واحد طلع غادي يولي ناقص واحد. إذا هادي هي الصيغة ديال الحد العام ديال المتتالية يو ان. دونك هذا لو تيرم جينيرال، هذا تيتسمى لو تيرم فورمول ديال لو تيرم، هذا لو تيرم جينيرال. هذا لو بروميير تيرم. دونك لو بروميير تيرم وهذا لا ريزون كيو سي لا ريزون. دونك لو بروميير تيرم يو زيرو هكا تنحسبوه. نفس الشيء بالنسبة للصيغة ديال الحد العام. باردون جو كخوا ما كانش باين هذا يو زيرو. دونك هنا حسبنا يو زيرو بالنسبة لصيغة الحد العام يو ان يساوي يو زيرو في كي أس ان. يو زيرو عوضناها 3 على 2 كي عوضناها ب2 أس ان. دونك هاد 2 هادي طلعت عندنا أس واحد غادي يطلع يولي ناقص واحد الفوق، عندنا نفس الأساس. دونك 2 أس ان ناقص واحد. دونك هذا صيغة الحد العام أولا فورمول دو تيرم جينيرال. غنمرو للعلاقة الأخرى اللي تكلمنا عليها اللي هي مجموع. إلا عندي مجموع ديال حدود متتابعة، هادو حدود متتابعة، مثلا عندي يو 3 يو 4 زائد يو 5 زائد حتى يو 20 مثلا، هادو متتابعين. إلا عندي حدود متتابعة المجموع ديالهم كناخد يو بي اللي هو الأولاني فيهم، هذا الأولاني هو اللي تنوضع هنا في واحد ناقص الأساس أس ان ناقص بي زائد واحد. ان هو الأخراني المدل ناقص المدل الأولاني زائد واحد هنا في الأس على واحد ناقص كيو الأساس ديال المتتالية. مثلا هنا طلبوا منا نحسبوا المجموع، مثلا ناخدو 2 زائد يو 3 زائد إلى غاية مثلا يو 12. نطبقو الخاصية اش تتقول الأولاني. دونك الأولاني اللي هو يو 2 في دونك لا فورمول باش تبان ليكم فوالا هي تتبان دابا هنا يو بي. دونك يو 2 الأولاني واحد ناقص كي أساس كي 2 أس 12 ناقص 2 زائد واحد على واحد ناقص كي اللي هو 2 يساوي يو 2. دونك كنبحث على يو 2 واش عندي، ما عنديش يو 2. دونك غادي نحسب يو 2 اللي نحسب يو 2 غنحسبها كنحسبها انطلاقا من الصيغة ديال الحد العام. يو ان إيكال 3 إذن 3 في 2 أس
جوج ناقص واحد. هي الصيغة ديال هاد العام نقدر نخرج منها اي ترم، دونك تكفي يكون عندي المثل ونخرج القيمة. دونك يساوي 3 في جوج ناقص واحد هي واحد، يعني جوج اللي هي 6. اذا جوج هو 6. دونك نرجع لهنا جوج غنكتب فيه 6 في واحد ناقص جوج في المقام ناقص واحد. واحد ناقص جوج أس 12 ناقص جوج هي 10 زائد واحد دونك 11. ناقص واحد بغا يطلع الفوق بيولي عندي ناقص 6 عامل لواحد ناقص جوج أس 11. دونك إما نخليها هكدا إما نشر. دونك ناقص 6 زائد 6 في جوج أس 11. هنا الأس عندنا عدد كبير دونك غنخليوه بلا ما نحسبوه، هذا يكفي في الحساب ديال المجموع. نذكروا التالية هندسية، إذا يو ان زائد واحد على يو ان يساوي كيو. دونك إلا بغينا نحسبو كيو، هذا إلا كانت عندنا الصيغة ديال يو ان بدلالة ان. الحد العام يو ان يساوي يو زيرو في كيو أس ان. لا عندنا يو زيرو، لا عندنا يو زيرو عندنا كيو. ما عندناش يمكن نلقاو صيغة الحد العام تلقى من يو ان يساوي يو بي أي حد من الحدود في كيو، ولكن هنا في الأس ان ناقص بي، دونك ان ناقص بي. ثم العلاقة الأخيرة اللي هي علاقة ديال المجموع. إلا عندي مجموع ديال ان حد متتابع يو بي إلى غاية يو ان، ف يو بي كنضربها في واحد ناقص كيو أس ان ناقص بي زائد واحد على واحد ناقص كيو. هذا هو مجموع ديال ان حد متتابع لمتتالية